عن المنتخب المغربي. أسامة أنت اللي تتكلم أمس يوم عملت مقارنة يعني بين المنتخب الإسباني والمنتخب المغربي منتخبكم، وذكرت أن لاعبين المنتخب المغربي أصلا هم محترفين ويقارعون لاعبين المنتخب الإسباني ويعرفونهم شيء. واليوم أثبت كلامك حتى المدرب للمنتخب الإسباني حضرت ندوة صحفية له بعد المباراة، يعرف لاعبي المنتخب الوطني فردا، ولكن لما يكون يعرف عز الدين أناحي. بالنسبة للويس إنريكي، عز الدين أناحي كان هو رجل المباراة، يعني بونو صد ضربات ترجيحية لذلك اختير رجل المباراة. بالنسبة للويس إنريكي، عز الدين أناحي لاعب رقم 8 عنده 22 سنة. في المباراة الأولى لم يقدم عرضا جيدا، وكل الجماهير المغربية كانت طالبت بإبعاده عن التشكيلة الرسمية. يعني وليد الركراكي وضع الثقة فيه، واليوم بالنسبة للويس إنريكي هو اللي سولوا جميع المشاكل في وسط الميدان، هو اللي قارع غافي وبيدري وبوسكيتس احسن مقارعه بالنسبه لي، بالنسبه لقراءه لويس إنريكي. تفضل طلع. بس بالنسبه لسفيان مرابط ما شاء الله، يعني انا ما بدي اضيف شيء، بس بالامس كنا نتكلم عن اصابته، هو عمل المستحيل حتى يشارك، صح ولا لا؟ اليوم في اول ربع ساعه اصيب بالعضله كمان بالفخذ في اول ربع ساعه، يعني عنده اصابه بظهره خفيفه واصيب بالفخذ، ومع ذلك قدم مباراه استثنائيه ما شاء الله عنه. يعني انا بعرف شو شعور المدرب زي اشمل المنتخب سامع. انت ويا اشرف، يعني شعور المنتخب الساوي كان شايف زي اشمل من التشكيله مؤاخذه. لا زياش وبزراوي وحمد الله. يعني شنو الهدف؟ يعني في حلول فرديه داخل الملعب كلها دائما، هو زياش هو عنده الحل فردي. يعني اليوم تشوف 3 لاعبين عليه هو قدر يتخلص منه ويغير اتجاه اللعب. يعني في لاعبين يعني صراحه قاعدين يحرجون المدربين السابقين اللي ما تم اختيارهم. يعني زياش يعتبر من نجوم البطوله صراحه. هو يا مرابط، انا قاعد اقول لك بالهجوم زياش، بالدفاع مرابط. بس الشيء اللي كمال نفس النقطه مالك، كان في اتصال في لقاء مع أسامة في المغرب على المدرب اللي طلع حكيم، قلت باي طريقه يتدخل الاتحاد ويطلع المدرب ويرجع، لانه النجم يولد لحظه وما يجيك. مش كل يعني من المغرب بيطلع لك نجم، ولا اي بلد بيطلع نجم، مدرب مقدور عليه، لكن نجوم مش كل مره بتجيك في نفس التوقيت. ويذكر في لقاء قلنا برا وطلعوه الحمد لله، جابوا مدرب وطني ونجح، وشوف مثل ما قلت نجم في البطوله. وعودته كلام محمد الرواس صح. المدرب معلش ممكن ينوجد لما ينوجدون اللاعبين والنجوم، بس مو صحيح. لا انا جاوبك. تفضل. كنا اذا مو 80 90% احنا قلنا التبديل غلط قبل البطوله. ليش بس اسمح لي، ليش هسه احنا سويناه؟ نحن نتكلم على ولي حكيمي ما استدعى، لا مش على التبديل، عشان حكيمي ما استدعى للمنتخب. حكيم زي لا حتكلم على نقطة تبع المدرب وهذا موضوع حكيم زياش. المدرب السابق كان عنده تباعد في العقلية مع اللاعبين، كان هناك تباعد في العقلية، يعني له طريقته مختلفة مع لاعبي أوروبا. صعب جدا أنك تطبقها دائما. الركراكي عنده ميزة كبيرة، لعب في أوروبا، لعب في المنتخب المغربي، يعرف عقلية اللاعب اللي يلعب في أوروبا، يعرف عقلية اللي يلعب في البطولة الوطنية، لأنه فاز مع الوداد، ومثلا عنده لاعبين من الوداد في المنتخب المغربي. لهذا عندما يجد اللاعب المدرب يفهمه في كل صغيرة وكبيرة، عندها تأتي النتائج. وحيد خليلوزيتش مدرب كبير عنده نتائجه، لا نشك في ذلك، لكنه ظل العقلية يطبقها دائما في زمن يتطور، وفي بعض الأمور ما 10 ثواني. ومعي الأمير صاحب السمو الملكي الأمير فهد بن سلطان بن عبد العزيز، أمير منطقة تبوك. حياك الله يا سمو الأمير. أهلا وسهلا، مساك الخير. مساك الله بالنور والسرور. أولا نسلم عليك وأقول لك ألف مبروك على نجاح الدورة ونجاح المغرب اليوم بمنتخبهم اللي شرفنا وشرف الجميع. وأهنيك وأهني طبعا سمو الأمير التميم وسمو الأمير الوالد والشعب القطري على حسن التنظيم والسمعة الطيبة اللي الحمد لله كل إنسان شاهد البطولة أو حضرها أشاد فيها. وأنا أظن بدون جدال أن البطولة هذه هي أفضل بطولة تمت لكأس العالم، وتوجوها إخواننا في المغرب اليوم بهذا العرض المشرف الحقيقة اللي يشرف كل إنسان رياضي في العالم العربي.
سمو الأمير، اليوم المنتخب المغربي حقيقة يعني شرفنا ورفع راسنا ووصل إلى الدور الثمانية، ويعني احنا متوقعين انه يوصل دور ال16، لكن يوصل دور الثمانية يقصي اسبانيا نوعا ما كنا متأكدين او متفائلين لهذه الدرجة يعني. اولا الحقيقة ما هو غريب على الاخوان في المغرب انهم يقدمون هذا المستوى، وانا اظن يعني لازم نتذكر انه المغرب له دور كبير في رياضة كرة القدم بالذات، تاريخ حافل الحقيقة، وأظهروا لنا نجوم كبار، والدورة هذه دورة خير في بلد الخير، وبداية بداها المنتخب السعودي بمظهر عظيم جدا أمام الأرجنتين، وبقية الدول العربية أيضا ظهرت مظاهر طيبة. والحقيقة الأهم من هذا كله هو أن أشقائنا في قطر شرفونا كلنا الحقيقة. ونقطة واحدة أحب أذكرها للإخوان عندك وبلغهم تحياتي وإعجابي بهم كلهم، ان المدرب الوطني امر مهم جدا. وانا اتذكر كلمه قالها لي السيد هافلانج رئيس الاتحاد الدولي السابق، قال لي يا فهد اذا تبون منتخبكم يوصل الى ادوار مهمه في كره القدم احرصوا يكون المدرب وطني. مهما كان المدرب عظيم، لكن المدرب الوطني هو أقرب للاعب. ويمكن الكابتن السعودي اللي عندكم ناصر عندكم يمكن يعرف هذا الشيء، إنه المدرب الوطني له دور، وإحنا مرينا بتجربة عظيمة مع الأخ خليل الدياني وشرف الكرة السعودية والنجوم اللي كانوا معه. فعلى كل حال بغض النظر عن هذا كله أكرر الحقيقة التهنئة للإخوان في قطر كلهم، على رأسهم سمو الشيخ تميم والوالد والإخوان في قطر كلهم، لأنه شيء مشرف للغاية الحقيقة. ونقول لك أنت خالد الله يعينك، أنت موجود معك ناس محترفين وخبراء، والله يعينك أنك تضبطهم، لكن هم أسعدونا وأثرونا الحقيقة بمعلوماتهم إن شاء الله. عساهم بس يسمعون كلمتك الأخيرة وينضبطون معايا سمو الأمير. تساعدهم معاي. سمو الأمير، سؤال أخير، توقعاتك للبطولة، من يفوز فيها؟ أول شيء بعرف منتخبك أنت، أي منتخب تشجع في البطولة؟ والله الأمنية أتمنى إن شاء الله المغرب يوصل إلى النهائي ويكسب البطولة، هذا أمنية. لكن التوقع أنا وإحساسي أن البرازيل هي الأقرب للبطولة أظن يعني. تحياتي لك يا صاحب السمو الملكي الأمير، الله يحييك، فهد بن سلطان آل سعود أمير منطقة تبوك. العنكبوت ياسين بونو يقود المغرب لكتابة تاريخ بإقصاء إسبانيا ليسعد جميع الجماهير المغربية بهذا التأهل التاريخي، ليصبح المنتخب المغربي أول منتخب عربي يبلغ ربع النهائي في كأس العالم، حيث حقق المنتخب المغربي كما قلنا انتصارا تاريخيا على إسبانيا بركلات ترجيح مساء يوم الثلاثاء في ثمن نهائي كأس العالم قطر 2022، ليعبر المنتخب المغربي إلى نصف النهائي وسيلتقي في ربع النهائي مع الفائز من مباراة البرتغال وسويسرا. وأنا أرشح المنتخب البرتغالي على حساب سويسرا. وقدم لاعب المنتخب المغربي مباراة كبيرة، ونقول شكرا لجميع اللاعبين والمدرب وليد الركراكي وكل من ساهم في إدخال الفرحة لقلوب المغاربة على وجه الخصوص والعرب كافة على وجه العموم. وقد تألق العديد من اللاعبين في المباراة، على رأسهم الحارس ياسين بونو الذي تصدى إلى عدة هجمات كانت خطيرة من طرف اللاعبين الإسبان، كما واصل توهجه في ركلات الترجيح. بدأت المباراة بهدوء من الطرفين، وخاصة في الدقائق الأولى
من قبل الأسود مقابل تمريرات للكرة وسط الميدان من طرف لاعبي المنتخب الإسباني، ولكن بدون خطورة. وفي الدقيقة العاشرة تحصل المنتخب المغربي على ضربة خطأ بالقرب من مربع العمليات نفذها أشرف حكيمي الذي سددها وبقوة فوق مرمى المنتخب الإسباني، وكانت أخطر محاولة للإسبان في الدقيقة 26 إذ كان اللاعب فيران توريس أن يسجل أول أهداف المباراة نتيجة التمركز الخاطئ لمدافع المنتخب المغربي، ولكن كان في حالة تسلل. وكان المنتخب الإسباني أكثر استحواذا على الكرة، وهذا ما كان يعرفه جيدا وليد الركراكي، وذلك حتى قبل بداية المباراة، ونبه على لاعبي المنتخب أن يقفلوا جميع المنافذ أمام لاعبي المنتخب الإسباني الذي كانوا يمتازون بالسرعة خصوصا على الأطراف. ولكن المنتخب المغربي كان يدافع بجميع اللاعبين، وكانت جميع هجمات الإسبان تنتهي بالفشل أمام لاعبين قدموا كل ما لديهم ليسعدوا الجمهور المغربي. وبعد الاستراحة دخل المنتخب الإسباني في الشوط الثاني أكثر شراسة قبل أن يسدد أولمو تسديدة مباشرة في حدود الدقيقة 55 التي نجح ياسين بونو في إبعادها. ومع الضغط الرهيب الذي مارسه الإسبان على المنتخب المغربي أجرى وليد الركراكي أول تغيير في الدقيقة 66 باستبدال بوفال بالزلزولي، وواصل لاعب المنتخب الإسباني تبادل الكرة وسط الملعب حيث كانوا يسيطرون على وسط الملعب سيطرة كاملة مقابل تمركز الأسود في الدفاع لتظل النتيجة على حالها. وعاد الناخب الوطني بإجراء تغييرات أخرى بإدخال كل من يحيى عطية الله ووليد شديرة وجواد اليميق، وواصل الأسود الاستماتة أمام الإسبان لينتهي الشوط الثاني بالبياض. وفي الشوطين الإضافيين ظلت النتيجة على حالها ليلتجئ الفريقين إلى ضربات الجزاء التي تعاملق فيها كما قلنا ياسين بونو، وصد جميع ضربات الإسبان ليتغلب المنتخب الوطني المغربي على الإسبان في ثمن نهائي كأس العالم قطر 2022 ب3 أهداف دون رد، ليسعد الجماهير المغربية والعربية. ونقول شكرا على استبسال الأسود في الميدان ليدخلوا الفرحة على قلوب المغاربة، وإلى اللقاء.